السلام عليكم ورحمة الله. تكلمنا في المحاضرة السابقة عن اختيار الأسنان الأمامية في سياق عملية تمضيض الأسنان الصناعية لدى مرضى الأجهزة الكاملة. اليوم نتابع في سلسلة All About Complete Dentures نحكي عن اختيار الأسنان الخلفية وبعض التيبس والتريكس المتعلقة بهي الخطوة. خلونا نبدأ. في البداية إن اختيار الأسنان الخلفية الحقيقة يعتمد معيارين بشكل أساسي، هما الحجم والشكل. طبعا مع الأسنان الأمامية كان في أيضا اعتبارات أخرى مثل ما شفنا. مع الأسنان الخلفية بالنسبة للحجم نحن عم نحكي عن 3 اعتبارات بالنسبة للحجم. الأول هو الارتفاع أو العرض الدهليزي اللساني الباكولينغوال، والثاني هو الميزيوديستال أو العرض الأنسي الوحشي، وأخيرا الأوكلوز جينجيفال هايت أو خلينا نقول ارتفاع أو طول الأسنان الخلفية. المحدد الأول من محددات حجم أو اختيار حجم الأسنان الخلفية اللي هو العرض الدهليزي اللساني أو الباكولينغوال ويدث. بالنسبة لهذا المحدد فيكون عادة نحن بنختار الأسنان بحيث تكون أصغر قليلا من العرض التقليدي، من دون أنه نحن نفقد الدعم، من دون ما نخسر دعم الخدود. لما بيكون في عندي السنخ كافي والامتصاص العظمي قليل، فنحن الحقيقة من خلال اختيار أسنان أصغر قليلا فينا نشغل كافة العرض الدهليزي اللساني للسنخ. لكن في حال كان السنخ ممتص بشكل شديد فنحن بدنا نحاول نعمد لعرض أقل للأسنان منها في السنخ، لأنه بيصير السنخ عندي أضيق، ودائما مو محبذ أنه يكون العرض الدهليزي للأسنان أكبر من السنخ. مثل ما أننا شايفين لما يكون في عندي عرض دهليزي لساني للأسنان أكبر من السنخ فحتما بيصير في عندي تداخل مع الدعم الخدي وتداخل على اللسان. فمنشوف نحن كيف أنه لو عملنا هذا العرض فإحنا طبعا تدخلنا أو صار في تداخل مع المساحة المخصصة لهم، فهذا بيؤدي لقلقلة الجهاز وبيؤدي لعدم راحة المريض وأيضا حدوث تقرحات على مستوى السرخ. لكن الكوريكت باكولينغوال ويدث مثل ما شايفين هو متوافق مع العرض الدهليزي اللساني للسنخ أو أصغر قليلا. أيضا نشوف هذا الرسم ليوضح لي أيضا هاي الفكرة. لما يكون في عندي عرض كافي للأسنان متوافق مع عرض السنخ فإحنا هون في نيوترال زون، ما تداخلنا مع الدعم الخدي ولا تداخلنا مع حجم اللسان وتوضعه، فهذا بيعطي وضع مريح وبيساعد باستقرار الأجهزة وثباتها. ولازم دائما نتذكر أنه الاختيار الصحيح لحجم الأسنان الخلفية بيسمح لي بأنه نحن نقدر نعمل السطوح الملساء أو السطوح البوليشت للدينشرز بشكل يكون كونتورها ملائم. بالنسبة للعرض الأنسي الوحشي للأسنان أو الميزيال ديستال ويدث فهون نحن محدودين بمساحة السنخ اللي موجودة، اللي هي محدودة بمناطق تشريحية وأسنان أو بين أسنان وأسنان. في الكومبليت دينشرز نحن طبعا عم نحكي عن حدود تشريحية بتكون من الخلف الوسادي خلف الرحوية بشكل أساسي، ومن الأمام الأسنان الأمامية اللي نحن أساسا اخترناها. هون أنا بدي ننبه لنقطة أولى، هو أنه دائما لا يجب نهائيا أنه نحن ننضد الأسنان في منطقة الريترو مولار باد إيريا أو الوسادي خلف الرحوية، كونه هاي المنطقة لينة وتنزاح بسهولة. أيضا لازم نحن أبدا ما يكون في عنا تنضيض على المنطقة الصاعدة للسنخ، كونه هاي المنطقة بتسبب لي تقلقل للجهاز. عموما هذا لا يعني أنه نحن ما نحاول ننضد خلفيا قدر الإمكان، فإحنا بنحاول نعمل نوع من المعادلة بحيث ننضد خلفيا قدر الإمكان ونبعد عن الوسادة خلف الرحوية والمنطقة الصاعدة للرأد. آخر شيء بالنسبة لارتفاع الأسنان أو طولها اللي هو الأوكلوزو جينجيفال هايت، فهو الحقيقة بتحدد المسافة بين الأسناخ وارتفاع الأسنان الأمامية يلي نحن اخترناها سابقا. بدنا نشوف كيف أنه كل ما كان عندي مساحة أكبر للأسنان الأمامية ومساحة بين الأسناخ كافية كل ما كان بالإمكان أنه نختار أسنان بارتفاعات إطباقية أكبر. كمان هي نقطة مهم أنه نحن كمان ننظر إلها أثناء اختيارنا للأسنان الخلفية قبل التنضيد. المحدد الثاني بمحددات اختيار الأسنان الخلفية في سياق صناعة الأجهزة الكاملة هو شكل الأسنان.
هون بدي أرجع شوي استرجع، كنت أنا تكلمت في محاضرة سابقة عن الأنماط الأسنان الخلفية، وقلت أنه قد تكون هي أسنان تشريحية، بمعنى أنه تكون مع حدبات تتواجد طبعا بعدة منحدرات. طبعا الأكثر شيوعا هو أنه تعمل لي زاوية أو ارتفاع حدبي أو زاوية حدبية 33 درجة. ممكن نحن بالسهل نعدل فيها ونغيرها لو كانت الانحدارات هي أقل من 33 درجة، فدرجة العادة على أنه نحن نسميها نصف تشريحية أو تشريحية معدلة، تكون مناسبة بشكل خاص لحالات سوء الإطباق البسيط. عموما هي أكثر جمال، أكثر فاعلية، يمكن معها تحقيق إطباق متوازن Balanced Occlusion. لكن بنفس الوقت وجود حدبات يؤدي لقوى أفقية خلال المضغ. كل هاي التفاصيل عم برجع عيدها وكنت سبق وتكلمت عنها سابقا. هاي الأجهزة مع أسنان من هذا النوع تحتاج تبطين باستمرار، لأنه في قوى، لأنه في امتصاص على مستوى السنخ، فدائما محتاجين ريلايننج لحتى نحافظ على استقرار الأجهزة واستقرار البالانس اوكلوجن. النوع الثالث هو أسنان بدون حدبات، أسنان غير تشريحية أو مونوبلين. هاي الأسنان السطح الإطباقي مسطح، أقل ضرر على مستوى الاستقرار الأجهزة فيما لو تحقق الإطباق الموازن، وأكثر مقاومة للقوى الأفقية بطبيعة الحال أثناء الوظيفة، وبالتالي أقل ضرر على الأسناخ، خاصة مع مرضى عندهم صرير أسنان، عندهم امتصاصات سنخية شديدة، عندهم سوء إطباق شديد. لكن هي بطبيعة الحال أقل فعالية في المضغ، أقل جمال، ما بكون في حركات وظيفية اللي حكينا عنها سواء البروتروسيف أو الليترال، وبشكل عام ما بتكون الحقيقة مريحة وملبية لمتطلبات المريض. هون بدي أرجع أكد على بعض النقاط كنت حكيت عنها سابقا، وإلى علاقة باختيار شكل الأسنان الخلفية وبعض الاعتبارات التشريحية والميكانيكية الأخرى. منها على سبيل المثال أنه لما بيكون عندي منحدر لقمي ضحل، لما يكون في عندي shallow condylar guidance، فبهيك حالي لازم يكون الزوايا الحدبية أقل. يعني بمعنى حتى لو اخترنا نحن أسنان بحدبات تشريحية لازم نخفف شوي من هاي الانحدارات اللي هي 33 درجة لا تتوائم مع shallow condylar guidance. أما في حال كان عندي steep condylar guidance، فهون ممكن أنا أروح نحو أسنان تشريحية بالكامل. عادة الأسنان مع حدبات ضحلة محبذ استخدامها مع مرضى لديهم ارتفاع سنخي غير كافي. ليش؟ لأنه هدول مرضى أصلا بيكون استقرار الأجهزة وثباتها ضعيف، فأنا بدي أقلل من القوى الأفقية. وبشكل عام المرضى اللي بيكون عندهم ارتفاع كافي للسنخ ممكن معهم أنه نستخدم حدبات، أسنان بحدبات حادة. ومثل ما أننا شايفين بحالات الكلاس 2 الشديد بتكون الأسنان بدون حدبات مفضلة، لأنه بتتيح لي حرية بالحركة. الفك السفلي اللي هو أصلا متقدم على الفك العلوي بتعاكس مع الحركات الوظيفية في حال وجود حدبات. الآن بعد ما أخذنا معظم أو أهم المحددات في اختيار الأسنان الخلفية، هنحكي عن أشهر الأسنان التشريحية. يمكن هذا الأمر حيكون أكثر نظري منه عملي، لكن حبيت الحقيقة أتعرض له في سياق حديثنا عن الأجهزة الكاملة لحتى تكتمل الصورة. خلينا نقول أشكال خاصة للأسنان التشريحية. عندنا أسنان تروبايت، وأسنان تروبايت هي أول أسنان تشريحية بال1914، كانت أسنان بزوايا حدبية 33 درجة. هناك أسنان جيزي للعضة المعكوسة حيث أزيلت الحدبات الحنكية العلوية. الأسنان أيضا القنوية أو السيرز تشانل توث، أيضا أسنان بعضة قاصة أو سيسر بايت لبليجر سكيم، حيث إميلة الأسنان السفلية السطوح الإطباقية لها تميلت بشكل خدي ولا توجيه القوى لسانيا. أيضا عندي أسنان ليفين بال1977 اللي أضاف فيتاليوم على الحدبات الحنكية للأرحاء العلوية، وادعى أنه هذا زاد فعالية القطع ولم يؤثر جماليا. أشهر الأسنان غير التشريحية عن الانفيرتد كاسب تيث وترو كاسب لميرسون والفي او تيث، وعندنا أيضا أسنان عبارة عن فيتاليوم، أدخل الفيتاليوم بشكل زجزاج داخل الحدبات الأسنان الخلفية. بهذا الشكل تنتهي محاضرتي اليوم. طبعا كنت تكلمت عن اختيار مادة الأسنان وأنواعها المختلفة. الآن صرنا جاهزين إن شاء الله لنحكي في المحاضرة القادمة عن تنضيد الأسنان واعتباراته لتحقيق الإطباق الموازن أو غيرها من الإطباق، أنواع الإطباق اللي حكينا عنها، ونحكي كيفية التعامل مع حالات سوء الإطباق المختلفة. فنتابع إن شاء الله. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.